في وناسة. ليكا اجت العروس وليه مشلشلة بالذهب، يا يامو على هالكعب. bonsoir صبايا، يا الله شو زمان عنكم، اشتقت لكم كثير يا عمري. لك شو بهاي، امبارح كنا معا خطيبي، هلأ وصلني وقال لي لا تتأخري يا أميرة أحلامي. يعني بتعرفوا هذا أول عيد مع خطيبي. والله هالعريس قلب قلب. نيالا. لك وين سوسو؟ يلا يا بي على الاكل اوام. لك يقبر قلبي يقبر قلبي يقبر قلبي، الله يهنيكي يا عمو. مو تنسي موعدنا بكره سوسي، فهمتي؟ لا ما رح اقدر اطلع معك يا عمري، يعني بتعرفي اول عيد مع خطيبي رح يعزمني اكيد. طاير عقله يقبرني، ما بقى يصبر، بده يشوفني كل دقيقة. ايه دايما ان شاء الله. لك شو عريس، والله ما حدا قدك. اخ لك اترك على الله عبدو. والله نيالك يا ابو عضا، رح تدلل دلال ما في بعده. لك انو دلال، شو بدي قلكن لإلكن؟ ايه والله والله طلعتني من توبي يا زلمه، لسه كل يوم شو رح تجيب لي هديه ولازقه فيني لزق، لك ما بتعيفني بحالي. الكن خليكن بالعزوبيه والله احلالكم. حارة وناسة.